ويقول لي شوف اختي، انا راه معتبرك اختي وباقي لدابا معتبرك مرت خويا، راني ما غنقدرش نقيسك وما غنقدرش نقرب لك، راه مستحيل نقيس حاجة خويا، وكان كيبغيك وكنتي عزيزه عليه، انا راه غير درت الخاطر الوالدية، 3 سنين وانتي معاه وهو كيقيس فيك وانا ما نقدرش نجي نقرب لك. بقيت عا كنشوف فيه وانا نقول ليه وتعالى نعاود لك، وهادشي غادي نقول لك يبقى سر بيناتنا، خوك كان مأمني عليه وانا اضطريت دابا باش نعاودو لك. قلت ليه خوك راه ما عمرو ما قاسني وبقى لدابا بنت. هو سمع هاد الهضرة وتصدم، قلت ليه كيفاش؟ عاودت ليه وقلت ليه انه ما عرفتش مالو، هو قال لي انا راه ما نقدرش نقرب ليك وما نقدرش نقيسك وخلينا خوت، بقينا هاد المدة ديال 3 سنين كاملة وحنا بحال خوت، ما عرفتش مالو، واش مريض، واش عنده شي عجز، ما سولتوش. قال لي هادشي اللي كتقولي راه ما ثقتش به. قلت لي ما تيقتيش، يلاه معايا لشي طبيب وهو غيقول لك. فعلا الغد لي مشينا لعند الطبيب واكدت لي انني انا راه باقا بنت. شاف فيا وقال لي اسمحي لي انني كذبتك، ولكن ما كانش عندي شي حل من غير هذا. وفي نفس الوقت لقيت الفرحة ولات لي في وجهه.